دلوقتي الساعة 2 بالليل. من ساعتين عرفت كده ان انا لمدة 3 4 ايام الجايين ما عنديش شغل. فالصراحة صعب عليا ان انا يبقى عندي اجازة وما اسافرش. اتضايقت قوي يعني. فكلمت صاحبي في دورتموند قلت له بقول لك ايه، انا جاي لك. فدلوقتي الساعة 2 بالليل، وطبعا كل حاجة مكركبة لان انا ما كنتش عامل حسابي، فلازم احضر الشنطة في خلال ساعتين عشان القطر كمان ساعتين. طبعا عشان انا برضو ما كنتش عامل حسابي ما اكلتش حاجة بقالي فترة. فالوقتي بجهز الاكل، حاطط الاكل في الاير فراير. طبعا قرار مجنون جدا، وربنا يستر لان انا مش مخطط. كل حاجه طلعت في ساعتين. دلوقتي الاكل اللي بيجهز في الاير فراير، والقطر كمان ساعتين. طريق 9 ساعات. 9 ساعات يعني انا فعلا. هو مش ده اطول سفريه. اطول سفريه كانت دهب، كانت 12 ساعه. بس موضوع مقلق لان هنا القدرات مش مضمونه. بس مش خسران حاجه يعني. في أسوأ الظروف هرجع تاني. بس فده اول فلوج. يعني هحاول اتعلم الفلوج ده. طبعا مش هيبقى احسن حاجه الفلوج ده، بس انا يعني متحمس جدا لان انا من زمان كان نفسي ابتدي اعمل حاجه زي كده. وان شاء الله تستمتعوا في الفيديو ده. فيلا بينا نطلع على محطه القطر، وتبقى سفريه سعيده. وصلت محطه القطر الساعه 4 والدنيا تلج. مش كده انا والراجل القمال اللي قاعد هناك ده. قرار مجنون جدا. يا رب يا رب الموضوع يكمل على خير. يعني أسوأ قرار خدته في حياتي. ساعة الساعة 12 بالليل قلت لازم استغل الأيام الفاضية دي وانزل واسافر. دلوقتي في طريق إلى دورتموند. طريق 9 ساعات. هيبقى طريق ممل جدا، بس واي نوت. جنان. أنا عارف إنه جنان. يلا بينا نشوف الطريق ده هياخدنا على فين. الحمد لله وصلت دلوقتي دورتموند الساعة 3 العصر أو المغرب أو العشاء، مش عارف دلوقتي الساعة، يعني هي الساعة 3 يعني. طبعا جوجل كان قايل لي انا هوصل في 9 ساعات، بس طبعا عشان العبد لله مدقدق ولف في المانيا وعارف حواريها يعني. فوصلت في 10 ساعات ونص. وتجربتي عن ال10 ساعات ونص يعني عشان انا متحمس فكانوا كويسين. فربنا يعيني في وانا راجع يعني، عشان الموضوع الصراحه غضروف فقرات الظهر والحاجات دي. يعني الواحد كبر في السن. ومن حسن الحظ برضو اللي انا جاي الفايناخت ماركت هيبتدي النهارده في كولن وفي كذا حته. فدي دورتموند. الصراحه الواحد كان عايش في قريه دلوقتي جينا لمدينه، فانا حاسس ان انا فلاح. فلاحة يا ست سلوى ولا من الزقازيق نفسها؟ فلاحة يا عم سعيد، فلاحة مش شرقية. الزقازيق بالنسبة لي كانت البندر. فالحمد لله وصلنا بالسلامه. لسه واصل عند صاحبي. طريقة مطر تلج. شكلها كده هتبقى اجازه عسل. أوه. اول مره احضر التلج. شعور حلو لما بينزل على وشي كده. عاوز اكله. ايديا مش حاسس بيها. ايديا خلاص يعني فقدت الامل فيها ان هي. ساعة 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 بس حلو. حلو جميل. أوف، جامد قوي. معرفتش اصور لكم من ساعة ما طلعت من السكن، طبعا بسبب الطرق كانت هتروح عليا. طبعا موضوع القطر اللي يروحك ده هيخليك تستنى كتير قوي، فكنت مستعجل. دلوقتي راكب قطر من دورتموند رايح لهولندا. بياخد ساعتين. طبعا طريق ممل شويه لان انا مسافر لوحدي، بس طبعا دي من الحاجات الحلوه اللي حبيتها في الغربه، ان انت تتعود ان انت تعمل كل حاجه لوحدك. بس فدلوقتي قدامنا ساعتين وابقى في هولندا. وان شاء الله يبقى يوم حلو. بكره هيبقى مدينه جديده ان شاء الله. يلا بينا. الحمد لله وصلت هولندا. طبعا معروف بيه العجل. العجل في كل حته زي الرز. طبعا انا ما اعرفش اي حاجه انا هعمل ايه ولا اي حاجه، بس هو انا وصلت هولندا، دي اهم حاجه يعني. الحمد لله في شمس، ده هيساعدني ان انا اعرف اصور وان انا استمتع بيهم. بس الجو ساقع يعني. موضوع تحس ان هي شمس اضاءه مش شمس حراره يعني. فعلا في تلج فعلا لسه ما دبش من امبارح. بس الاجواء مختلفه تماما عن المانيا.
يعني تحس الناس كلها راكبين العجل كأنه رجليهم، مش ما حدش ماشي على رجله. هصلي الأول الظهر والعصر، بعد كده بقى أشوف هستكشف المدينة دي عاملة ازاي. أنا الآن في رحلة البحث عن سوبر ماركت. الأسامي هنا مختلفة، مش عارف السوبر ماركتات هنا اسمها ايه. وتاني حاجة اللغة، أنا مش عارف أتعامل. اللغة هنا ولا ألماني ولا إنجليزي، بيتكلموا دوتش. ف شكلي هرجع بقى للعصور الوسطى بقى ولغة الإشارة. عاوز واحد حاجة سخنة. الجو ده الجو ساقع أوي، ساعة يعني. في شمس بس ملهاش تأثير خالص، يعني حاسس إن ايديا لابس جوانتي وبرضه مفيش. المشكلة إن أنا عشان أستخدم الموبايل لازم أقلع الجوانتي في إيدي الشمال. أعتقد دلوقتي في مركز المدينة، بس أنا أقر في أول ربع ساعة من وجودي في هولندا إن هولندا أحسن من ألمانيا. منظر الحمام ورايا، عايز أروح الحمام ده أتصور معاه. الحمام هنا يعني كنت هقول في الراجل، الحمام هنا عايش في سلام. يعني هو الحكومة مأمناه، اللي هو عيش، محدش بص أنا هو تحت رجلي، محدش يقدر يقرب له. منظره جميل الصراحة. حمام يعني متربي. بص كل حمامية وحمامية 2-3 كيلو مثلا ولا حاجة. أنا نفسي أطيره بس خايف حد يعمل لي مشكلة. ما بيطيرش. الحمام متلم حوالين الست عشان بتأكله. منظر تحفة الصراحة. او ماي جاد. لسه أخيرا لقيت سوبر ماركت. طبعا غيرت الكاب لأن الجو تلج تلج، مش قادر أستحمل. لقيت سوبر ماركت، دخلت اشتريت مش مقاطعة، بس لقيت حاجة غريبة أوي. بيبخروا هنا الخضار. أنا موضوع غريب جدا، شغالين بخار عليه، مش عارف ليه. مش عارف هل بيدفوه مثلا عشان ما يعني هو عادي، يعني المفروض يبقى ساقع يعني. بس المهمة الأولى ابتدت إن أنا لقيت حاجة أشرب وآكل، بس الأسعار هنا أغلى شوية. المهمة التانية بقى اللي أنا ألاقي أماكن سياحية أو أماكن معالم أتصور معاها أو كده يعني. مش عارف أنا تايه. الجو ساقع أوي أوي أوي. أنا بحب السقعة، بس المشكلة إن وصلت ابتديت أوصل إن صوابعي بتتجمد. مش قادر. المشكلة إن عشان أصور لازم أقلع يعني الجوانتي أو عشان أستخدم الموبايل. المدينة المساكن بتاعتها جميلة أوي، تحس إن أنت في فيلم يعني. ده أفلام، ده مش بيوت الناس تعيش فيها. وهادية كده يعني. ألمانيا هادية برضه، بس ستايل المباني هنا مختلف. و الناس هنا عاداتهم أو يعني تحسهم في أداء مختلف كده، مش عارف ليه. فأنا بتمشى دلوقتي في المدينة. بحاول ألاقي حاجة جديدة. المشكلة أنا مش كنتش عامل حسابي إن أنا هاجي هولندا، فما فيش أي خطط. بحاول بقى ألاقي ممكن أخش مول. دخلت مول برضو، أخش واحد تاني أتدفى شوية لأن الجو ساقع قوي. وممكن أدور على مكان أكل بقى. بيقولوا البطاطس. البطاطس الهولندي مميزة يعني. الدنيا ابتدت تليل. الصراحة الأنوار منظرها جميل جدا. هو أصلا الفترة دي في البايناخت اللي هو الكريسماس، فبيعملوا له زي سوق كده بيبقى كله أنوار وبابا نويل والحاجات بقى بتاعت الكريسماس دي يعني. فأعتقد اللي هي هتتعمل هنا، فالدنيا ابتدت تعمل عن قلبنا كلها أنوار يعني. بس فأنا في حدود ساعة أو ساعتين وهبتدي أتحرك عشان أرجع دورتموند تاني. بس عايز أحضر الأنوار والدنيا ما تلاقي هتبقى عاملة ازاي في هولندا يعني. ده برضو متهيألي جزء من الكريسماس اللي هو
الاكشاك اللي بتتعمل دي كلها، الانوار دي ده بيبقى جزء برضو. وبيبقى فيه بقى هيجيبوا بقى زي عربية بابا نويل والحاجات دي يعني. بس فده مركز المدينة هنا، بس جامد الصراحة. بما اني جيت هولندا بقى فما ينفعش امشي من غير ما اجرب كون البطاطس اللي اشهر يعني، او ما اشهر حاجة عندهم البطاطس. مش عارف، هو يعني ده اللي انا سمعته يعني، فلازم اجربها قبل ما امشي. وانا خلاص فاضل لي حاجة بسيطة وامشي. هو غالي شوية بس تجربة، اهم حاجة التجربة. حلو الصراحة، والمايونيز تحفة، بس ياخد 8 من 10. ليه بقى؟ عشان البطاطس بتاعت امي هي اللي تاخد 10 من 10. اهم حاجة رضا الوالدين. والله البطاطس بتاعت امي جميلة جدا، كله بيشهد لها يعني اهو يعني. عشان جوا كسبت رضا امي والسفرية. خلاص خلصت. طبعا القطورة زي الزفت، القطر بتاعت لجا، فاستنيت ساعة في التلج. دلوقتي راجع على دورتموند، وبكرة إن شاء الله هيبقى رحلة جديدة في مدينة جديدة. بيسات. صباح الخير، لسه صاحي من النوم طبعا، شهرين متبهدل خالص. ملحقتش، مستعجل جدا، لازم اروح كلن عشان الحق صلاة الجمعة. والجو ايه، هوا والشعر مش ظابط خالص. بس القطر طبعا متأخر على القطر، على شهرين متأخر على القطر، فلازم اشوفكم في كلن. تشوس. للأسف مش عارف الصلاة لأن القطر اتأخر، بس متهيألي أنا على سفر أصلا يعني، ممكن عادي مصليش الجمعة. بس طبعا كان نفسي أصلي الجمعة في كلن، بس يعني حصل خير يعني. بس هروح اشهر مسجد هناك في كلن، معروف جدا وشكله جميل جدا يا رب. بس لاني سمعت ان هو في تشطيبات يعني تجديدات قصدي، فعاوز اصوره وعاوز اطير الدرون اصوره من فوق، لان هو فعلا تحفه العمليه. يا رب الحق يعني ما يكونش فيه تجديدات. وصلت اخيرا المسجد. الطريق كان صعب، ما لحقتش الصلاة للأسف، صلاة الجمعة. كنتش عارف ازاي اركب من محطة بنوف للمسجد، بس مسجد تحفة معمارية. بس عامل ازاي، بس المنبر بتاع الإمام تحفة. كنت عايز اطير الدرون من بره واصوره من بره، بس للاسف في اعمال صيانه، كله زي تراسس كده، ما مش باين اي حاجه خالص من المسجد من بره. بس ممكن ابقى احط لكم صوره ليه يعني، تحفه تحفه ما شاء الله. والميزه بقى هنا يعني مسلمين كتير اوي، يعني في بايرن مفيش كميه المسلمين دي، فدي حاجه تفرح كده وتشرح القلب. شوف كده بقى هعمل ايه بعد ما اخرج من المسجد. في حاجات كتير اوي شكلها تحفة معماريا، في كنيسة عند بنوف تحفة، فممكن اروح هناك واصورها. خلصت صلاة وده المسجد. للأسف زي ما قلت لكم في أعمال صيانة بره يعني، بحاول أوريه لكم. وهنا في برج برضه مشهور في كولن جدا. مشكلة الجو ده بقى ريح عالية جدا، فمش عارف هعرف أطير الدرون ولا لأ. بس فجو ساعة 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 ساعة. أنا من الناس اللي بتحب الساعة، بس المشكلة إن هي بتألم إيديا يعني فعلا. أنا يعني وأنا في مصر كنت بعشق الساعة، بس وكنت حابب موضوع الساعة في ألمانيا أو في أوروبا عامة. بس إيديا بتتألم. بتوصل لمرحلة امبارح كانت إيديا ورمت يعني. إن شاء الله بعدي الإشارة وأنا بسجل الفيديو، لا مبالاة. بس الصراحة كلنا مدينة جميلة برضه، يعني المعمار بتاعها لذيذ كده.
فايناخت ماركت ابتدى في كل ده، هو ده الفايناخت ماركت. دي الكنيسة بتاعت كل. بس المنظر عامل ازاي؟ يعني هحاول اجيب لكم الكاميرا الخلفية بحيث ان هو دلوقتي رحت زي مجمع تاني في حاجة اسمها مش عارف اسمها ايه بس دي ما تطلع فيها يعني تطلع تشوف المدينة من فوق. في برج تاني تقدر تشوف منه المدينة من فوق بس الدنيا ضلمة او اعتقد مش هتبقى احسن حاجة يعني. بس ده اسمه الفايناخت ماركت، ده بيتعمل كل كريسماس في كل المدن يعني. ده فايناخت ماركت تاني صراحة منظر تحفة برضه. بيضحكوا عشان انا بسجل بعكس. بعد ما خلصت الفلو ماركت رحت زي جيم كده روم فيها لعب، ممكن احط لكم هنا الفيديوهات اللي عملتها. وبكده كوليسيوم في كل الصراحة مدينة تحفة تحفة من كل النواحي يعني. بس بكرة هيبقى دوسلدورف ان شاء الله، انتظروني بكرة. بيس اوت. صباح الخير، النهاردة تالت يوم الأخير. رايح دلوقتي عشان اروح القطر. طبعا انا لسه صاحي حتى ما ظبطتش حالي، بس القطر فاضله 5 دقايق ولو انطلق هستنى ساعة فهيروح عليا النهار يعني. رايح النهاردة على دوسلدورف، بيقولوا برضه من المدن الجميلة جدا في ألمانيا. بس فادعولي كده الدنيا تتيسر واصور حاجات حلوة يعني واستمتع باليوم. اشوف دوسلدورف. ليتس جو. القطر زحمة جدا جدا جدا، مش عارف ايه النهارده. ممكن اشوف لكم ايه دلوقتي. ناس واقفة اصلا. المشكلة انا كنت عايز افضل اصلي ناس في القطر لان ده المكان الوحيد اللي اقدر اصلي فيه. شكلها كده هيبقى الموضوع صعب يعني. بس خلاص فاضل ربع ساعة واوصل دوسلدورف. وصلت دوسلدورف خلاص. الدنيا زحمة اوي النهارده، مش عارف في ايه. ممكن عشان النهارده السبت فالدنيا كلها الناس اجازة. بس يعني انا دلوقتي في محطة البانو بتاع دوسلدورف الصراحة يعني شكلها يا ابن الذين خدني. شكلها جميلة يعني، ان شاء الله تكون مدينة جميلة يعني. دلوقتي هروح اكل حاجة عشان ما فطرتش واصلي الظهر والعصر. دخلت ليدل اشتريت لتر ونص بيبسي وباتيه لان انا ما فطرتش اي حاجة. صراحة كنت مستعجل جدا لان المشكلة هنا الدنيا بتليل بدري قوي يعني على الساعة 4:30 كده الدنيا دي كلها هتبقى ضلمة. فانت لازم يعني احاول استغل النهار عشان اعرف اصور واعرف استمتع بالحاجات برضو بالنهار. بس هفطر بقى واشوف هروح على فين. من الحاجات اللي لاحظتها في معظم المدن الكبرى ان هم بيبقوا عندهم اختلاف وتنوع ثقافات، فده بيخلي حاجة جميلة كده تحصل. زي مثلا اللي انا الشارع اللي فيه ده الشارع الصيني، بس كله مطاعم صيني، كله اللي هي المحلات بقى بتاعت السوشي والنودلز والحاجات دي. برضو في شارع عربي، في يعني كل شارع لكل ثقافة يعني. فممكن ابقى اجي اجرب من هنا حاجة صيني كده، مع اني ماليش في الاكل الصيني بس الناس زحمة تحس ان في حاجة حلوة يعني. دايما كده على الحوار ده، اول ما الاقي حاجة زحمة بروح اقف معاهم. فده الشارع الصيني يعني. بس اتمشى في المدينة كده اشوف ايه اللي موجود فيها. بس هي شكلها مدينة يعني معمارية برضو كويسة.
برضو في المدن الكبيرة في شارع زي اللي أنا فيه ده بيبقى فيه كل البراندات بقى من لبس وبرفيوم وميك اب وكل الحاجات اللي نمسك فيها يعني. الصراحة الناس هنا كتير قوي، يعني فعلا عدد رهيب. يعني ده برضو لسه احنا الصبح، يعني اعتقد كمان شوية على بالليل كده على الساعة 4 5 الدنيا دي كلها هتبقى أنوار والباينات هيبتدي هنا يعني. السبوتاية دي جامدة جدا في نص المدينة، ده زي مستوى كده أو هضبة من ظهرك ناصت ناطحة سحاب. الصراحة الناس كلها طالعة تصور، كان نفسي أطير الدرون بس أنا مرعوب لأن الجو هوا جامد، وأنا مش عارف هل مسموح أطير في حتة زي دي ولا لأ، لأن في واحد انفلونسر برضه طير درون في أكتوبر فيست اترزع 1000 يورو. فأنا الصراحة مش حامل إن أنا أترزع 1000 يورو الصراحة خالص يعني. لو اترزعت 1000 يورو هعيط جنبها وهبيعها يعني. أنا مش هقدر أدفع 1000 يورو بس. فالصراحة منطقة جميلة جدا جدا جدا. جو النهاردة ألطف من امبارح، وأول امبارح أنا كنت هموت من التلج. المشكلة وأنا صغير كنت بقول هما إزاي تايتانيك كانوا ماتوا من الساعة في المية، امبارح عرفت إزاي. دلوقتي في زي ريفر كده مشهور في دوسلدورف، رايح له قبل الاتوبيس اللي جاي ده واروح له. في هناك زي ممكن نقول مباني شكلها جميل، يعني حاجه كده زي اللي كنت عندها في كل امبارح. ودخلت مول، الصراحه الدنيا كانت زحمه ما كنتش عارف اصور. دلوقتي الدنيا ابتدت تليل والانوار ابتدت تشتغل، فالمنظر الصراحه رومانتيكي. فهصور لكم من هنا. وصلت المكان اللي عاوز اروحه، هو شبه زي مجمع شركات، فالمباني كلها شكلها فخمه فخمه فخمه. يعني طبعا المشكله ان هنا لازم في قواعد لمرور الطريق والحاجات دي، وانا ماشي في نص الطريق، انا مش ههدى غير ما اخد غرامه محترمه واتعور. بس المباني فخمه الصراحه، يعني تحس ان حاجه فخمه يعني. جربت مطعم كوري، بانكيك كوري اسمه بوم. دلوقتي هروح بقى اشوف الباينات ماركت واحاول اصور لكم برضه. رجعت بقى خلاص، سبت دوسلدورف ورجعت دورتموند، بحيث ان انا هبتدي احضر الشنطه بتاعتي وارجع. كانت رحله جميله جدا جدا الصراحه. نورد راين من المناطق الجميله، واتمنى يعني بعد ما اتخرج ان شاء الله ابقى اسكن في المنطقه دي، لان برضو البيج سيتي او المدن الكبيره بيبقى ليها يعني الوقت الساعه 2 بالليل وفي حياه. انا لو وريتكم الساعه 2 بالليل عندي في المدينه بتبقى عامله ازاي، تحسها مدينة الإنتاج الإعلامي، مدينة زومبيز، مفيش بشر يعني، مفيش أي حاجة. طبعا الطريق هيبقى صعب أوي 10 ساعات، هيبقى فيه كذا تنقلات يعني كذا باص أو كذا قطر. فيا رب أوصل بالسلامة وأوصل في الميعاد عشان هرجع. هيبقى عندي شغل على طول أول ما أرجع. نو ريسك نو فن. انا عارف ان ده كان هيحصل، بس قلت استغل الفرصه علشان استمتع بالاربع ايام الاجازه دول واوصل يعني واروح حته جديده. يعني كان نفسي الصراحه ازور نورد راين جدا، واتمنى تكونوا استمتعتوا بالفيلوج ده واعمل فيلوجات تانية. تشوس.